السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو الكور ديال الشمال على موقع www.exomaro.com. هاد الحصة كنا غادي نديرو بي اش دو ان سوليسيون دو طومبو، ولكن قبل ما نفهمو المعنى ديال الطومبو خاصنا نعرفو شكون هو بي اش دو ان سوليسيون دو سال. خاصنا نعرفو سوليسيون دو سال بعدا هو اصلا، عاد نشوفو بي اش دو ان سوليسيون طومبو. صافي. الوغ دابا نعرفو شكون هو التعريف ديال لي سيل. لي سيل سي سامبلومون باش نشكلو واحد لي سيل اشنو كنديرو اسيد باش نتجنا واحد ليسيل، باش ننتجو اسيد بلوس واحد لا باز. صافي. اش كيعطينا سيل بلوس الماء. صافي. هذا هو كيفاش حنا كننتجو الملح. الملح كي كنديرو ننتجوه كنشدو الاسيد وكنخلطوه مع الباز كيعطينا سيل بلوس الماء. صافي. الوغ هاد ليسيل هذا مناش كيتكون من اتحاد الجزء الموجب ديال الباز، مع اتحاد الجزء السالب ديال الاسيد. نديرو اكزومبل باش تفهموا، بحال هيدروكسيد الصوديوم NaOH. ياك هذا هيدروكسيد الصوديوم، زدناه بلوس هذا كما كنعرفوا انه باز، نزيدوه على واحد الاسيد HCl. هذا باز باين لان فيه OH، هادشي خاص تكون فاهمينو، وهذا اسيد باين اسيد حيت فيه اش. صافي. اشنو كيعطينا؟ قلنا اسيد الباز بلوس اسيد اش كيعطينا؟ سيل بلوس الماء، يعني كيعطينا H2O بلوس لي سي شكون هما؟ هو اتحاد الجزء الموجب من القاعده من هاد لاباز. فين راه الجزء الموجب من هاد لاباز؟ عندك هذا بالبلوس وهذا بالموان. الجزء الموجب هو Na. صافي. Na هو هذا الجزء الموجب Na، مع الجزء السالب من هذه القاعده اش، راه عرفناه بروتون بلس. سي ال كنعرفوا انه سالب موان، هذا بلس وهذا موان، فين راه الجزء السالب هو سي ال، يعني سي ال نحطوه هنايا. الوغ هذا ما يسمى ب سيل. بيان. كما كنشوفوا انه كتكون هنا اش زائد من تحت مع سي ال، ما كيتكتبش على شكل ا او اش ولا ا اش، فهمتي؟ ماشي بحال الاسيد وبحال لي باس كيتكتب هو على ا في اكس، حيث ان الاكس هذا انه ان هالوجين. صافي. الوغ حنا التعريف ديالو بسيط، هذا هو التعريف ديال لي سيل. الملح ديالنا في سامبلومون نمحيو هكا، كنعرفو لي كيتكون من الكاتيون بلس الايون. سي بيان. الوغ هاد لي سيل هذا الاصناف ديالو ربعه الاصناف. ملي كيتكون كاين لي سيل دو اسيد فور اي باز فور، بي اش ديالو كتساوي 7. سيل دو اسيد فيبل اي باز فور، بي اش ديالو كتساوي بي اش ديال الباز فيبل. صافي. بي سي دو اسيد فور اي باز فيبل، بي اش ديالو كتساوي اسيد فور. نفس الخدمه كنا كنديرو في اسيد فيبل، عفوا اسيد فيبل باز فيبل كديرها في هذه الخدمه هذه، تعطيك هذا ولا هذا. صافي. بالنسبه للسيل دو اسيد فيبل اي باز فيبل، بي اش كتساوي ليزاموفوليت، يعني ان بي اش ديال هذا كيساوي لنا بي اش ديال ليزاموفوليت اللي كان بالنسبه للسيل دو اسيد فيبل اي باز فيبل. الو دابا شفنا شكون هو التعريف ديال لي سيل، شفنا الاصناف ديالها. دابا نعرفوا كل وحده بوحدها شكون هو السيل دو اسيد فور اي باز فور. نعطيو شي اكزومبل باش نفهمو. سيل دو اسيد فور اي باز فور يعني انه كان عندنا واحد الاسيد فور مع واحد لا باز فور، وتشكلوا لنا وعطاو لنا واحد السيل، يعني عطاو لنا واحد السيل. نعطيو اكزومبل هنا كيفاش. الوغ بحال ان ا سي ال. صافي. ان ا سي ال. سي بيان. الوغ المصدر ديال هاد ان ا منجه باش تفاعلنا باش عطانا هاد لي سيل. هاد ان ا منجه. شكون هو الاصل ديالو؟ الاصل ديالو شي باز. صافي. الاصل ديالو هو ان ا او اش، هذا هو الاصل ديالو. سي. وهذا باز، وهذا كنعرفوه باز فور. ياك باز قوي، يعني ان عنده واحد القاعده قويه. بالنسبه للسي ال الاصل ديالو منجه من اش سي ال. كما كنعرفوا ان اش سي ال عنده واحد الاسيد، انه اسيد لانه فيه اش، هذا في او اش يعني انه باز. اسيد فور. سي بيان. فور. سي تري بيان. الو نشوفوا الجمله. سيل دو اسيد فور. هاو اسيد فور اي باز فور. هاو يعني انه هادو تحت هنا عطاونا هاد لي سيل هذا ان ا سي ال موان.
صافي. الو علاش كيفاش عرفنا ان هذا هو الباز وهذا هو الاسيد؟ لان هاد ان هو بلس، واللي بلس هو اللي كيعطينا الباز، واللي موان هو اللي كيعطينا الاسيد. صافي. سي هنا راكم فهمتوا هذا المثال. نديرو اكزومبل اخر بالنسبه لذاك السيل دو اسيد فور اي باز فور. نعطيو شي اكزومبل بحال سي ال سي بيان سي ال. هذا سيل دو اسيد فور اي باز فور. كيفاش عرفنا دو اسيد فور اي باز فور؟ كنشوفوا المصدر ديال هادو، واش اسيد فور وباز فور اللي تشكلوا عطاونا هاد سي ال. عندنا بالبلس، سي ال بالموان. قلنا ان اللي عنده بلس اشنو كيعطينا؟ اللي عنده بلس كيعطينا باز، واللي عنده موان كيعطينا اسيد. صافي. الا كان هو باز يعني على شكل كيتكتب المصدر ديالو مناش من او اش. ساميه. والمصدر ديال اش سي ال هو اش سي ال. سي تري بيان. هذا اسيد باز فور، وهذا اسيد فيبل فور حتى هو. صافي. اشنو عندنا؟ باز فورت تشكل مع اسيد فور عطانا واحد ليسيد. باز فور مع واحد اسيد فور عطانا واحد ليسيد. دابا نشوفوا البي اش ديالهم. الوغ البي اش ديالهم شي سامبلومون راه كيفاش ندير واحد الرومارك بعدا باش نفهموا واحد الحاجه كنا كنقراوها ايامات الليسي الا بقيتو عاقلين. الوغ دابا عندنا واحد اكزومبل، عندنا واحد لا باز فور. نعطيو جوج اكزومبل اللي هادي شكل لنا. عندنا واحد لا باز فور ان ا او اش. هذا باز فور. صافي. باز فور الهيدرو اكسيد الصوديوم. صافي. اشنو عطانا ان ا، حيت تفكك في الماء، ان ا بلس او اش. سي تري بيان. سي بيان. هاد ان ا او اش اشنو كان؟ هذا كيتسمى باز فور. صافي. فور. هذا باز فور. صافي. بما ان هذا باز فور فان هذا اش كيتسمى؟ اسيد لو كونجيكي ديال هذا، ياك اسيد كونجيكي. هذا كيتسمى اسيد كونجيكي فيبل. علاش قلنا فيبل وهذا فورت؟ يعني الا كان هذا فورت هذا كيكون العكس ديالو، كونجيكي ديالو العكس ديالو. صافي. الا كان هذا فورت حيت كنفكوه في الماء وكيعطينا هاد ان ا، هذا كيكون اسيد فيبل. صافي. اكزومبل اخر بالنسبه للاسيد فور. الاسيد فور بحال اش سي ال كنعرفوا انه هو اسيد فور قوي. صافي. اسيد فور. صافي. اي فور. اسيد فور حيت كيتفك الماء اش كيعطينا حيت كيتفك في الماء هذا اشنو كيعطينا سي ال موان بلس البروتون اش بلس. سي تري بيان. يعني ان اش كيتسمى هذا لا باز كونجيكي. هذا اسيد وهذا باز كونجيكي ديال هذا الاسيد. صافي. باز كونجيكي. ولكن واش فيبل ولا فور؟ هذا فور يعني هذا شنو؟ فيبل. صافي. واحد المعلومه اخرى، الا كان هذا اسيد وهذا باز وكانوا فيبل اللي كيكون فيبل ما يمكنش يهاجم الماء. صافي. هذه بعدا معلومه جيده. حيت كيكون عندنا، هذه راه قلناها في الحصص الفاتت، الا كان عندنا واحد المحلول هنا كيما بحال هاد ان ا بلس فيبل امبوسيبل يهاجم الماء، يعني ما يمكنش يتفاعل مع الماء. صافي. حتى هذا باز فيبل امبوسيبل يتفاعل يهاجم مع الماء، يعني ما يمكنش. يعني الا جينا حنا لهذا الاكزومبل هذا شكون هو؟ ان ا سي ال. هاد ان ا سي ال راه سيل، ياك؟ يعني اشنو كيعطينا هذا؟ كيعطينا ان ا بلس سي ال موان. هذا اللي بغينا نقولوا عليه. هاد ان ا اشنو قلنا عليه؟ اسيد كونجيكي فيبل. هذا فيبل،
وهذا فيبل، امبوسيبل يهجموا على الماء. صافي. يعني الماء اش دوزو مناش كيتكون؟ كيتكون من اش بلس او اش موان. اش بلس هي اش 3 او بلس. صافي. اش بلس او اش موان. هنا بالنسبه ل اش بلس راه كيلعب نفس اش 3 بلس. دابا الا درنا جوج هنايا نقدروا نديرو اش 3 او بلس هنا. صافي. اش عاديه نديرو اش بلس، سي سامبل باش تكون ايكيليبر رياكسيون ديالنا. الوغ دابا هاد ان ا ما غاديش يهجم على هذا سي ال، ما يمكنش يهجم على هادو. يعني اش غادي يكون؟ غادي يكون عندنا التركيز ديال هاد البروتون هذا، التركيز ديال هاد البروتون اش بلس كيساوي التركيز ديال او اش موان، كيساوي لنا يعني ان بي اش ديال هذا ايكال 7 محايد نوتر، حيت ما كيهجمش هذا وهذا كيبقى هذا نوتر، يعني بي اش ديال هذا 7. داكشي علاش كنقولوا بي اش ديال اسيد فور وباز فور كيساوي لنا 7. الوغ نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي. نشوف ليكزومبل اخر باش ما نطولوش. الوغ نشوفوا عاوتاني الحاجه اخرى. سيل دو اسيد فيبل اي باز فور، اسيد فيبل اي باز فور. الوغ اكزومبل ان ا بحال اكزومبل ان ا اف، ان ا اف هذا عباره على ان ا عباره على اسيد فيبل، اسيد فيبل، والسي ا عباره على باز فور. كيفاش عرفتها؟ سي سامبل. كنعرفوا ان ا هذا بلس وهذا موان. قلنا لي بلس اشنو كيعطينا؟ لي بلس كيعطينا لي باز، يعني المصدر ديال هذا منين جا؟ جا من واحد الباز، جا من واحد الباز، يعني ان ا او اش. صافي. يعني انه المصدر ديالو هو ان ا او اش. ان ا او اش كنعرفوا انه باز فورت. صافي. باز فورت. نشوفوا دابا اف، اف قلنا انه موان، يعني المصدر ديالو شكون هو؟ اسيد. المصدر ديالو اسيد، يعني الا كان اسيد يعني اش اف. صافي. يعني المصدر من جا هو اش اف، يعني هذا اسيد، اسيد فور ولا فيبل. هذا اسيد فيبل، هذا اسيد فيبل، هي اسيد فيبل. هذا فيبل اش اف اسيد فيبل، و ان ا او اش اسيد فورت باز فورت. صافي. هادو هما مناش جا مناش جا هاد لي سيد. دابا الا درنا ان ا او اش هاد الباز زدناه على هاد الاسيد هذا غادي يعطينا ان ا اف، غادي يعطينا هاد لي سيل هذا. ها هو المصدر من جا. داكشي علاش قلنا انه لي سيل هاد لي سيل هاد ديال اش؟ ديال تبع معايا اسيد فيبل، اسيد فيبل اي باز فورت، اي باز فورت. سي بيان. ها حنا عرفنا المعنى. ها اكزومبل. كاين اكزومبل اخر بحال اكزومبل اخر هذا مشهور، هذا كيتعطى بزاف، بحال اش 3 سي او او ان ا، او او ان ا. صافي. باش نعرفوا شكون هو الاسيد المصدر ديالو واش كنديرو؟ كنعرفوا ان اش 3 سي او او انه المصدر ديالو موان، وهذا ان ا مصدر ديالو بلس. سي سامبلومون لي بلس اش كيعطينا؟ البلس. البلس كيعطينا اسيد، يعني المصدر ديالها، المصدر ديال هاد ان ا هو الباز، عفوا الباز، حيت كيكون البلس كيكون الباز، يعني المصدر ديالو باز، يعني هذا جاي مناش؟ من ان ا او اش. سي سامبلومون. وهذا باز فورت، يعني باز فورت. صافي. وهذا المصدر ديالو لانه موان، يعني انه اش 3 سي او او اش، يعني انه اسيد. مناش جا؟ اسيد اش؟ اسيد فيبل. سي تري بيان. الا تجمعنا هاد الاسيد فيبل مع هاد الاسيد فورت كيعطينا هاد لي سيل هاد. صافي. هذا يعني انا المصدر ديال هذا اشنو؟ هذا سيل دو اسيد فيبل، اسيد فيبل. هاهي اسيد فيبل اي باز فورت. ها باز فورت كونا هاد لي سيل هادو. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفوا كيفاش اننا عرفنا ان بي اش كتساوي بي اش ديال الفيبل، يعني ان التاثير ديال المحلول هو تاثير بازيك. صافي. تاثير بازيك. كيفاش عرفنا ان هذا التاثير ديالو بازيك؟ الوغ نديرو واحد الاكزومبل بالنسبه لهذا باش عرفنا انه بازيك. تو سامبلومون نديرو ان ا، ان ا سي ان، ان ا سي ان. ان ا سي ان كيتفاعل هنايا شنو كيعطينا؟ كيعطينا ان ا بلس سي ان موان. صافي. سي تري بيان. خاصنا نعرفوا هذا واش ضعيف واش هذا قوي باش نعرفوا شكون اللي غادي يهجم على الماء. سي تري بيان. باش نعرفوا واش ضعيف ولا قوي كنجيو لهنايا. الو
هذا عباره على بلس، هذا عباره على موان. هذا البلس اش كيعطينا؟ كيعطينا باز. يعني باز يعني ان هذا باز. باز يعني انا كيعطينا شكل ان ا او اش، وهذا كنعرفوه باز فيبل. باز فيبل صافي. باز فورت، عفوا باز فورت. فورت ان ا او اش، باز فورت صافي. وهذا عباره على شنو؟ المصدر ديال هذا ان ا هو، لانه موا يعني اسيد، يعني سي ان اش سي ان، اش سي ان هنايا اش سي ان. وهذا اش سي ان ضعيف ولا قوي؟ قلنا انه حيت عنده موا يعني انه اسيد. اسيد مالو فيبل. دونك الا كان هذا باز فورت يعني ان هاد ان ا مالو، هاد ان ا، ان ا بلس اشنو؟ فيبل. فيبل ياك. وهذا الا كان اسيد فيبل يعني ان لو كونجيكي ديالو، هذا لو كونجيكي ديالو شنو هذا عطينا؟ فورس. فورس يعني حيت هادي معلمه. شكون اللي غادي يجمع الماء؟ ان ا ان سي ان مو هو اللي غادي يجمع الماء لانه فورس صافي. الو دابا فهمنا كيفاش عرفنا هذا فورت وكيفاش عرفنا هذا فيبل. تي سامبلومون لا باز كونجيكي ديال هذا كنشوفوا المصدر ديال هذا. الا كان فيبل فان لا باز كونجيكي ديالو كيكون فورت، والا كان فورت فان لا باز كونجيكي ديالو كتكون فيبل. تري بيان. الوغ يعني ان ا هو اللي فورت، اما هذا فيبل يعني ان سي ان. سي ان موا هو اللي فورت، وهذا ان ا فيبل يعني سي ان موا هو الذي يجمع الماء، هو الذي يمكن انه يتفاعل مع الماء. الوغ يعني غادي يتفاعلنا مع الماء شنو غادي يعطينا؟ سي ان موان بلس اش دوزو. اش دوزو اشنو كيعطينا؟ كيعطينا اش سي ان بلس او اش. حيت كيكون او اش يعني شكون اللي مهيمن؟ حيت كيكون او اش عندنا شكون اللي مهيمن؟ هو الباز. الباز هو اللي عندنا كيأثر على المحلول. لا سوليسيون اي باز كيأثر على المحلول. علاش؟ لان عندنا هذا ان ا. ان ا شنو هو؟ ان ا وهو قاعده قويه. ان ا عفوا سي ان. سي ان موان. سي ان موان ا باز فورت. راه قلناها كيفاش عرفناها؟ من لا باز كونجيكي ديالو صافي. هذا باز كونجيكي ديال هذا يعني هذا عطانا فيبل يعني هذا فورت. يعني هذا كان هذا اسيد، وهذا اش كيعطينا؟ باز. يعني هذا باز قوي يعني فورت، يعني قاعده قويه. القاعده قويه هي اللي كتهمني لانها كتفاعل مع الماء. يعني لي باز هو اللي كيهمنا هنايا. داكشي علاش كنقولوا بي اش كيساوي لنا باش فيبل. باز فيبل. الوغ كيفاش هنايا نديرو التفاعل باش تفهموا مزيان؟ ان سي ال موان بلس هاد اش دوزو نقدروا نديرو هكا اش بلس واحد هكا ارتباط مع اش مع او اش موان. هذا كيعطينا اش بلس مع او اش موان. هذا كيعطينا اش دوزو ياك. هذا كنعرفوا ان اللي عنده الموان كيجبد البلس يتفاعل مع هذا. اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا اش سي ان. غادي يبقى القطب الموجب داكشي قلنا كامل. السالب كيجبد الموجب اكسيتيرا زائد او اش. غتبقى لنا او اش موان. هاد او اش موان كنعرفوا انها عباره على انه غتبقى في المحلول يعني غتزاد ايغمونطي. يعني ان بي لا باز هو اللي غادي يكون عندنا في السوليسيون. التاثير ديال المحلول هو التاثير اللي القوي. شكون عندنا قوي هنا؟ هو لا باز. يعني بي اش ديال هذا اش كيساوي لنا؟ بي اش ديال ما يسمى بباز فيبل. فيبل. فيبل سي تري بيان. الوغ حنا بينا كيفاش باز فيبل. نفس الحاجه بالنسبه لهذا ولا نعاودو نشرحوها شويه علينا باش نفهمو. الوغ نشوفو الحاله الثالثه. الحاله الثالثه شنو اش كيكون عندنا؟ عندنا سيل دو اسيد فور اي باز فيبل. السيل دو اسيد فور اي باز فيبل يعني هاد لي سيل هذا كيتكون من واحد الرياكسيون ما بين واحد الاسيد فور اي باز فيبل. يعني اكزومبل الوغ بحال ان اش 4 سي ال. بحال ان اش 4 سي ال. سي تري بيان. الوغ باش نعرفو واش هذا باز واش هذا كيما العاده هذا بلس هذا موان. لي بلس اشنو كيعطينا؟ لي بلس كيعطينا باز يعني ان المصدر ديال هذا واحد لا باز. يعني الا كان المصدر ديالو باز يعني اشنو كنزيدو له او اش. يعني المصدر ديال هذا هو ان اش 4
او اش نزربيو شويه. هذا موا يعني ان المصدر ديالو شكون هو اش سي ال. سي تري بيان، يعني انه اسيد وهذا باز. هذا اشنو؟ هذا باز كما كنعرفوا انه باز فيبل، وهذا اسيد فورت، يعني هذا باز فيبل وهذا اسيد فورت كما عندنا. خاص تكون حافظ لي باز. هو في التمرين هذا كيعطيك بيكا، كيعطيك بيكا ديال داتا، انت كتعرف شكون هو باز فيبل باز فورت على حساب بيكا في التمرين. راه ماشي ضروري انك تحفظهم. اما الا كان شي بروف نيت بغا فيك الخدمه راه ضروري انك يعطيك، الا عطاك كاع شي حاجه محفوظه كيعطيك داكشي ديال التيدي ولا الكور. شي حاجه كاينه في الكور ولا كاينه في التيدي باينه. الو نشوفوا عندنا هذا اشنو قلنا عليه. قلنا هذا بلس، يعني هذا مالو، يعني ان هذا باز. اشنو باز؟ اشنو باز فيبل، هذا اسيد فورت سي سامبلومون. اكزومبل اخر ديال هذا السيل رقم 3 بحال قلتي سي او 4. سي او 4 ماشي ضروري، يعني انا كما كنعرفوا السي يو كيكون موان بلس 2 وهذا موان 2. سي تري بيان. قلنا لي بلس اشنو كيعطينا ما يسمى ب لا باز، يعني المصدر ديال هذا واحد الباز اللي تفاعل مع الماء. عطانا هذا شكون هذا الباز؟ هذا ان او اش. او اش اللي عندنا 2 هنايا، نديرو 2 هنايا. سي بيان. الوغ كيما العاده بحال هذا واحد الاسيد، يعني غادي نديرو له اش، ولكن راه عندنا 2 هنايا، يعني اش 2 سي او 4. هذا اسيد، هذا مالو اسيد فور، وهذا باز فيبل. يعني كيتفاعل هاد لاباز فيبل مع هاد الاسيد فور، تفاعل هاد الاسيد فور مع لاباز فيبل، كيتفاعلوا كيعطينا هاد لي سيل هذا. سي تري بيان. نبحاو ونشوفوا شي اكزومبل ونشوف نكملوا الكور ديالنا. الوغ شفنا ليكزومبل، دابا نشوفوا علاش الاسيد هو اللي كيهم. التاثير ديال المحلول هو التاثير ديال الاسيد. الوغ كيفاش نستنتجو؟ شي سامبلومون كيما درنا بالنسبه للتاثير ديال لي باك. نعطي واحد اكزومبل بحال ان اش 4 سي ال، داك اللي درنا دابا ان اش 4 سي ال. الوغ اشنو كيعطينا هذا؟ كيعطينا ان اش 4 بلس زائد سي ال موان. سي تري بيان. الوغ خاصنا نعرفوا واش هذا قوي وهذا ضعيف. اشنو كنديرو؟ كنشوفوا المصدر ديالهم. اشنو المصدر ديال هذا ان اش سي ال؟ المصدر ديالو قلنا انه هذا بلس هذا موان، يعني الا بلس المصدر ديالو اشنو المصدر ديالو؟ هو باز، يعني انه كيتكتب على شكل باز، يعني كيتكتب على شكل ان اش 4 او اش. هذا هو المصدر ديالو، وهذا المصدر ديالو كنعرفوا انه باز فيبل، يعني هذا مالو يعني هذا اسيد كونجيغي فورت، يعني هذا قوي، هذا هو اللي يتفاعل مع الماء. اما بالنسبه لهذا المصدر ديالو وهو اش سي ال، و اش سي ال باين عارفين انه فورت قوي، اسيد فورت، يعني اذا كان اسيد فورت يعني كونجيغي ديالو شنو؟ باز كونجيغي فيبل. سي سامبلومون هادشي. الوغ الا كان باز كونجيغي زيرو، شكون اللي يتفاعلنا مع الماء هذا ولا هذا؟ قلنا انه شكون اللي كيهجم على الماء؟ امبوسيبل الضعيف يهجم على الماء، ديما الفورت هو اللي كيهجم على الماء، القوي هو اللي كيهجم على الماء، يعني هذا هو اللي يهجمنا مع الماء. وغادي تفاعلوا لنا ان اش بلس 4 بلس الماء لانه يتفاعل مع الماء. اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ان اش 4 او اش بلس واحد الاش، واحد البروتون. عطينا بروتون، الا عطانا البروتون يعني انه عطانا واحد البروتون، يعني شكون اللي كيهمن؟ هو الحمض الاسيد. الاسيد هو اللي كيهمنا في هذا. كيفاش عرفنا انه كيعطينا اش؟ كل سامبلومون كما قلنا كنديروا هذا اش بلس كيعطينا او اش موان. هاكاك. الوغ او اش موان شكون عندنا هنا؟ بلس. الموان كيجي عند البلس كيجي عند الموان، صافي كيعطيونا هذا يجي على هذا، ما يمكنش بلس مع بلس، الموان مع البلس كيعطينا هذا. وهنايا قطب الموجب قطب السالب كيجبدوا المسائل اللي درناها في الحصص الاولين ديال اش دوزو، صافي. الوغ الموان كيجبد البلس كيعطينا هذا، وكيبقى لنا اش بلس بروتون. الا بقى لنا البروتون في المحلول اوغمونطا، يعني انه شكون اللي كيأثر؟ هو الحمض هو اللي كيكون عندنا، يعني بي اش ديال هذا هو بي اش تاع الحمض ديال الاسيد فيبل، صافي. الاسيد فيبل تري بيان. داكشي كنقولوا هنايا كما قلنا ان شكون هذا اسيد فورت، يعني هذا الاسيد هذا هو اللي كيبقى لنا في المحلول كيتفاعل مع الماء كيعطينا البروتونات، وهاد البروتونات كيبقاو في الماء كنسميو انه اسيد فيبل. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذا. بالنسبه للثالثه سي سامبل. بي اش ديال الثالثه شنو كيساوي لنا؟ بي اش ديال الثالثه كيعطينا بي اش ديال الثالثه واحد على جوج عامل على بي كا ا
بي كا ا 1 بلس بي كا ا 2. بالنسبه اذا كان عندنا واحد الاسيد فيبل خلطناه مع اسيد فيبل كيعطينا 1/2 بي كا ا زائد بي كا ا. هنا حداو راسكم في هذا البي كا ا لان الاخر كيكون باز وكتحولوا انت كيكون عندك كابي وكتحولوا انت لكا ا. كنعرفوا ان كابي في كا ا كيساوي لنا كا او وكتخدم عليهم سامبلومون. الوغ نعطيو شي اكزومبل اشنو باش تفهموا هاد الشيء قلت لك سي سهل. انا نعطيو شي حاجه بحال شنو شي حامض هنا الثالث شكون هو بحال قلتي سي اش 3 او ان اش 4. سي بيان. اشنو هذا موان وهذا بلس. المصدر ديال هذا الموان هو اسيد يعني اش 3 او اش. هذا كنعرفو اسيد فيبل صافي. المصدر ديال هذا شكون هو بلس يعني انه باز يعني المصدر ديالو هو ان اش 3 كنعرفو انه باز فيبل مع اسيد فيبل كيعطينا هذا. الو في التفاعل في التمرين شنو كيعطيك خاص تكون المصدر ديالو كتكتب الرياكسيون ديال الاول وديال الجو. الرياكسيون ديالو شحال هو سي اش 3 او موان بلس اش 2 اشنو كيعطينا اش سي اش 3 سي او اش بلس او اش موان. الوغ الاخر شحال كيعطينا ان اش 4 بلس اش 2 اشنو كيعطينا ان اش 3 بلس اش 3 او بلس. سي بيان. الوغ دابا حتى التفاعل ديال هذا ومع هذا عادي كنجبدو له كا ا نسميوه كا ا جوج. وهذا ما يمكنش تجبدو له كا ا ما يمكنش تجبد له هذا باز ما يمكنش كتجبد له كا بي. داكشي علاش قلت لكم ان هذه كتجبد له كا بي حيت كتجبد له كا بي اش كدير كا بي في كا ا كتسمي هذه كا ا 1 كتساوي لنا كا او وكتجبدهم وكتحسب بي اش ديالك بكل سهوله كيساوي 1/2 بي كا ا اللي راه عندك بي كا ا 1 جبدتيها هنايا بلس بي كا ا 2. سي تري بيان. انا نتمنى حد موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه كالكولي بي اش دو ان سوليسيون دو سال. الوغ